السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم مرة أخرى في الحلقة الخامسة إن شاء الله تطلع صحيح. ديما ننسى حلقات من سلسلة One Block. كما تشوفوا عندي كلب جبته معايا، خرجت وروضته ومش طاح وعاود رجع، يعني شلق بيه تو رجع. يعني كنت نلعب توا نركح في شوية أمور كذا، واحد هبطت لوطة مع skeleton تاع الثلج ومن بعد عاود رجع. إن شاء الله الحمد لله. عطونا اسم إن شاء الله، عندنا name tag برشا. نعم مش مع تو حاجة، مش مع شامع البلاصة قبل ما لا إله محمد رسول الله ما يرسل نروحوش. لا مش مع هذه. كما شفتوا عملت طريق صغير من هذيك وين كان موجود الكلب باش نعمل مزرعة. نحن هني لحظة لحظة، الكلب لا مات طاح ما يرجعش زعما، لا ما يرجعش والله اقسم بالله. المرة الأولى طاح ورجع وحده. عوض خير، معوض خير، معوض. هذا ما لعل فيها خير، لعل فيها خير. ما ربيناهوش برشا نحن، مازال ربيناه برا توقف حياتنا، ما نوقفوش نحن. لايكاتكم subscribe بالله، خاطر هذيك المهم ما نوقفوش عليه. باهي، لا اله الا الله محمد رسول الله. نحن نقدو شنو مع بالكدير، نحطو شمع بالكدير لهنا ان شاء الله. نعمل مزرعة خفيفة تاع جزر و wheat، ذاك نقدو بيه الخبز. اهم حاجة الماكلة وترويض الحيوانات، خاطر البطاطا والواحد كيما السلسلة نتاع ماينكرافت الجوال ما نسحقولهاش، فهمت؟ باش نعملو كادر كالعادة، نحطو التراب تك تك، يعني شوية حاجات، نكسرو شوية بلوكات كذا كالعادة. حلقات One Block مبدئيا ماهيش طويلة برشا خاطر ما فيهاش برشا حاجات. ان شاء الله لازمنا نخدمو برشا خلف الكواليس، ساعات الحق ننسى نخدمش. واحد لايكاتكم subscribe، دعمكم اسطوري على الاخر. هدفنا الجاي ان شاء الله 300 subscribe، فتناها 200 وفضل من الله. توا هدفنا 300 subscribe ان شاء الله، وقدرة ربي نقدوها. صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. okay شوفوا عندنا ذي قسمناها على مازلنا قسمناهاش، بس قسموها شوي اخر. وساعتها تقريبا 8 على 8 هي، يعني 7 على 7 dirt بالضبط، خاطر اللوح هذاك ما نعملوه ونقسموها في الوسط تقريبا، يعني هكاكا. باهي لحظة بركة حنشوف. عندي dirt، normalement dirt، عندي dirt déjà، اما هذا ما يكفينيش، stack واحد impossible باش يكفيني. البلاصة واحدة برك. نحطو ال dirt. ان شاء الله في اقرب وقت عندنا فيديوهات اخرين باش يهبطوا بالطبيعة. سلسلة ماينكرافت الجوال، Rocket League قاعدين نلعبوا فيها وقاعدين نلعبوا في حاجات ممتازة. Among Us نعاودوا نهبطوا لكم فيديو عن قريب، نحاولوا ان شاء الله. لا اله الا الله محمد الله. Score Hero قاعدين نهبطوا فيها في الشورتات، تبعوا الشورتات بتاعنا ان شاء الله يكونوا مزيانين ونعملوا فيهم جو مع بعضنا. عندنا ببجي ان شاء الله في اقرب وقت نحاول نهبط، خاطر عندي حاجات ما خلصتش يعني باش نصور، نعمل نقد المونتاج وجو هذاك، لكن موجود ان شاء الله ببجي. ممكن PES اذا نجمت نصور تمشي اللعبة مريقله ما غير lag ولا رسمت شوية ولا كذا، وكل تابع نهبطوا لكم. المهم دعمكم اسطوري على الاخر. ان شاء الله في اقرب وقت نحاولوا كل مرة نحسنوا، سواء في اللعبة نتاعنا، في الكلام نتاعنا، في التصوير. ان شاء الله نحاولوا ديما بالدعم نتاعكم، والله دعم اسطوري، بارك الله فيكم. وان شاء الله ديما نحاول نقدموا حاجات باهيه ومزيانه وما فيهاش حاجات خايبة ولا حرام ولا حاجة هكا. لذلك اهم حاجة نعملوا هذا المحتوى نتاعنا يعني على الترفيه شوية مع بعضنا على الجو. واذا واحد عنده قرايه ولا حاجة ما نحبش نكون انا سبب مني ضيعت الوقت. المهم نستمتعوا شوي مع بعضنا وقت الفراغ بتاعكم كذا. واحد بطبيعة وقت فراغ تستغلوه زاد في القرآن، في تعلم حاجات تنفعنا، سواء قراية ولا كذا، يعني دي أهم حاجات. نعملوا شمع، حنشمعوا البلاصة. عملت شمع أنا، أي عملت شمع. به إن شاء الله النصيحة متاعي يعني في بلاصتها. به ونشمعوا هنا شباب. أحد إدراك عندي سطل واحد بركة ماء، يعني نحطوا bucket ماء في الوسط تقريبا ونعملوا من جهة هكا شوية سنام وهذيك شوية wheat ونعملوا يعني تقارب شوية، فهمت؟ ما عنديش حتى شيء اخر باش نعمل ثلج والا باللافا ولا حاجة، ما عندي حتى اللافا تقريبا ما عنديش. نعمل مثلا نعمل ثلج كان نجم نعملها ب snow ولا حاجة، يعني ولي نحط في الوسط bucket ماء. هنسكر هذوما ونحط bucket ماء. ما هو ال bucket ماء يمشي 8 على 8، 2 3 4 5 6 7 8، يعني كي نحط bucket في الوسط ما هو يخلط تقريبا. تقريبا هذا خرج معانا. ليش نردها زاد dirt. المهم ما نغلطش نحط block في الوسط، كي نخسر ال bucket ماء جملة، وما عنديش bucket اخرى باش نعمل infinity water ولا حاجة. ما جينا حتى مرة ماء اخر. عملت لهنا ما عملتش حتى ثمانية بلوكات عادي، عملت تقريبا أربعة ولا خمسة. أما المشكلة الصفة الأخرانية اللي هي ظهر لي الخامسة، أي الخامسة ولا الرابعة، لحظة. الخامسة قاعدة ترجع دارت عادية، فهمت علاش؟ مانيش فاهم عليه. ريت هنا رجعت واحد، ما نقصتش انا حتى شيء، مانيش عارف علاش. المهم ريت هنا شوف، ما فهمتش علاش، قولوا لي هذي علاش. باهي شوف يعني نكسر راسي معاه خليها. لا اله الا الله محمد رسول الله. تو شنو نشوفو؟ تو نشوف الزرع ونقدوه. نحن نشوف شو عندي سفناريا وكل شيء. هذا ايش عندي؟ عندي 13 وحدة كي متاع قمح زرع و9 سفناريا، يعني 7 عادي. بشوي بشوي تو نزيد. من هنا نحط ال wheat، وغادي نحط سفناريا. باهي نحط من هنا بشوي بشوي ان شاء الله باش ياكل. ريت الماء ما وصلش غاديك، فهمت علاش؟ يعني حتى bloc ومسيبة هكاك، ممكن مش مسكرة من اللوطة، ممكن والله مانيش عارف. المهم هذه هي المزرعة تقريبا، معناتها ما زلنا من الأول هكاك، مزرعة بدائية نحصلوا منها ماكلة كذا شوي شوي، خاصة كي يجونا وحوش، خاطر مع الوقت باش يجينا وحوش أكثر، وإن شاء الله نحسنوا فيها بالطبيعة أكيد. شباب شكرا على المتابعة، عشان عملنا حاجة بسيطة يعني على الجو كي خفافي. ان شاء الله مع الوقت كل مرة نعملوا حاجة ما احسن. اعطونا افكاركم الحلقات الجاية. مزرعة تقريبا بدائية بسيطة، ناخذ منها شوية ماكلة كذا، خاصة كي يجونا حيوانات نكاثروهم الكل. لايكاتكم، subscribe، كومنتات مزيانين، share مع اصحابكم، والسلام عليكم ورحمة الله، وصلوا على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم.